مرحبا، أنا سعود واشتغل تيلر في بنك بوبيان صار لي 6 أشهر. الحين باخذكم بجولة بالفرع، وهذا عميلنا العزيز أبو حمد تو داش الفرع. أما هذا زميلي عبد الله موظف الاستقبال واجهة فرعنا، والشخص المسؤول عن تنظيم وإدارة قاعة الانتظار، يستقبل العميل برحابة صدر وابتسامة. وهذا أنا التيلر، أرحب بعميلي وأسوي له كل معاملات الكاش، سحب، إيداع، شيكات أو تحويلات. من تحديات وظيفتي لازم أكون دقيق، تركيزي عالي، أنجز العملية بسرعة ومن غير أخطاء. بس الحلو بالموضوع أن تعبك ما يروح، كل ما عطيت كل ما تطور. وأكبر مثال زملائي، من بعد سنة عبد الرحمن صار موظف RO مسؤول علاقات، ووظيفته تقديم الحلول المصرفية والخدمة المميزة للعملاء. وهذا حسين بعد ما كان مسؤول علاقات صار مدير علاقات RM، الفرق أنه يدير محفظة عملاء البلاتينيوم. وهذا محمد الذراع اليمين لمدير فرعنا، وهو المسؤول عن كل العمليات اللي تصير بالفرع والقاعة المصرفية. كلنا هني نشتغل كفريق واحد وروح واحدة عشان نوصل لكل أهدافنا. وأنا هدفي أني بيوم من الأيام أصير مكانه. خالد مدير فرعنا قدر يوصل منصبه خلال 6 سنوات. أنا قدرت وأنت بعد تقدر، كل المطلوب العمل بإتقان.